منكر. أنا سياد وأنا أعرف لا إلا أنت بي. تعال. وإذ ما قتلوني فستموت إلى جانبي. لقد قلت لي ذلك يا تمر. لك تقولين ما لا أرغب في معرفته. أجل. هم يتكلمون ولكنهم بعد ذلك سيتركونني وحيدة. أجل. أنت معي وهذا يكفي. لن أموت وحيدة. أما الناس سوف يأتون. لن يأتي أحد. سوف يأتون. الفجر البارد حيث تلتمع على السماء المظلمة حقول الليمون ويظهر الشفق في الأمواج كمراكب من الظلال والحليب. هل تفعل ذلك؟ لقد خلصوا أنفسهم لأن كل من يحاول يموت. هل تفهمين أنت ذلك؟ أنت راعي ذاك بعد برتقال النور الذي نلقي به المساء على صوت محمى فيها ولم تشعري بمسام الربيع الحلوة وهي تقبل من وافي. يجب أن تعترف الآن. لن أتكلم. لن أقول شيئا أبدا. أنت تريدين الموت. أين هي شجاعتك؟ يا لك من سفينة مقاتلة ولكن مركبا شراعيا بمجدافين قد أصابك. ولكني سأبحث عنك. ليت لي أجنحة بلورية لأخرج طائرة في البحر عنك. سوف أجدك. خذ حصانك أو تعال متطيا في النهار ولكن بسرعة. فهم قادمون لينتزعوا مني الحياة. إنها تنتظر حبيبها ولكن حبيبها قد تأخر. لو لم تكن هذه الجبال موجودة لرأيته من بعيد. أأنا سيئة بهذا الحد؟ لا يا سيدتي، من قادم عليك؟ إنه تحت على الباب، يجب أن يكون هناك. أنت جئت معه أليس كذلك؟ فليصعد. سيدتي تعلمي وانظري حولك، فقد تخلى كل اصدقائك الاربعة عنا. تعلمي انه مجرد عصبة من اولاد الحرام. تعلمي. لابد ان الجميع يعرفون ولكن احدا منهم لا يعرف. اذا متى سياتي ليموت معي؟ متى سياتي ليمكن حياتي؟ لم ياتي. من ياتي لانه لم يعرف الحب ابدا. انت اخترت الموت، اما انا اقصد هو. انا اخترت الحياة. قتلت من اجلها ولن افرق بها. هل تفهمين ذلك؟ هل تفهمين؟ لماذا قلت لي هذا؟ لقد كنت أعرف جيدا. لقد مات حبيبي أمام عيني. أحببته أكثر من نفسي. أتحب الحياة أكثر مما تحب فتاتك؟ إذا سأكون أنا الحياة التي تعبدها. سيأتون ليأخذونك. يجب أن تبوحي بالأسماء من أجل أولادك. سيكون لأولادي اسم ناصر قلبك. سيكون لأولادي بريق في عيونهم لا تمحو الرياح ولا السنين. أما إذا خضعت فكيف سيلفظ هذا الاسم في المدينة؟ سيلفظ كونا بالحب. يجب أن تعترفي من أجل الحب. الحب؟ وهل تعرف ما هو الحب؟ كان عليك أن تحبني أكثر. أيها القلب، لماذا تتحكم بي ما دمت أنا لا أريد؟ القلب من أعطى للحب اسمه؟ كان ينبغي أن يسمى الموت. لا تنسوا أولادي.